كون على يقين الا كانوا عندك بزاف ديال الافكار في عقلك، كون على يقين انه كيتغلبوا على ديك الخطوة او داك الفعل اللي كتبغي ديرو، لان اي فكرة كاينه في عقلك الا ما تحطاتش في الارض الواقع كتعتبر ديك الفكرة ما كايناش اصلا، ميته، ça n'existe pas. حيت المشكل فين كاين؟ الا برمجتي راسك على ديك العادة ديال التماطل، انك كتجيك الفكرة الاولى ما كديرهاش، الفكرة الثانية وما كديرهاش، الفكرة الثالثة وما كديرهاش، وكيتراكموا عليك دوك الافكار وكيجيك صعيب انك دير من بعد اي فكرة فيهم. ديما قلص ديك المسافة ما بين ديك الفكرة اللي في عقلك وبين داك الفعل، حيت شكون اللي كيسكت دوك الافكار او ديك الفكره؟ هو داك الفعل ديال او ديك الخطوة ديال، ولو تكون غير صغير. وما تنساوش انكم تبارطاجيو هذا ال reel هذا باش تعم الفائده، وما تنساوش انكم تعطيوني الاراء ديالكم في التعليق على هذا المحتوى اللي كندير، وشنو هما دوك المواضيع اللي كتبغيو انني نهضر عليهم. تهلاو.